السلام عليكم. الفيديو ديالنا ان شاء الله غادي نهضروا على واحد لو رولي ستاتيك دو 10 à 60 ampères. هاد لو رولي ستاتيك سي ان رولي الكترونيك. هاد لو رولي هذا فوالا عطيتكم بليزيور تيب ديال هاد لي رولي. فوالا الموديل الاول، ها الموديل الجوج، ها الثالث، ها الرابع هنايا، وكاين بليزيور موديل. دونك عندنا هاد لو رولي ستاتيك عندو 3 بورن في 3 بورن. عندنا الA1 والB1 والC1، وعندنا الA2 والB2 والC2، وعندنا هاد 2 بورن هنايا ديال لاليمونطاسيون ديال هاد لو رولي. قبل ما غادي ندخلو بالديتاي باش نقول لكم علاش راني كنهضر، هاد لو رولي هذا يمكننا نرومبلاسيو ان كونتاكتور دو بويسونس بهاد لو رولي هذا. وعلاش ان شاء الله غتتبعوا معايا الفيديو وغادي تعرفوا علاش كنرومبلاسيو هاد لو رولي ستاتيك كنديروه في بلاصه لو كونتاكتور دو بويسونس. دونك هاد لي رولي هادو لومبيراج ديالهم يفاري من 10 حتى 60 امبير، وكاين بليس سويفون لا دوموند شنو بغيتي دير في الانستالاسيون ديالك. دونك عندنا هنا الA1 والB1 والC1 لاليمونطاسيون. هنا كيدخلوا لي 3 فاز ديالنا، وكاين دي رولي ستاتيك مونوفازي، كاينين مونوفازي وهادو تريفازي. دونك هاد التريفازي كيدخلوا هنا لي 3 فاز وكيخرجوا هنايا. دونك هنايا فين كيمشيو، حيت كيخرجوا من هنا كيمشيو سيركوي دو بويسونس هنايا. هاد لي 2 بورن هادو اللي كاينين هنا عندنا واحد لاليمونطاسيون كاينه هنايا من 4 حتى 32 امبير، 32 فولت، من 4 فولت حتى 32 فولت. دونك يمكن لك تاليمونطيه من 4 حتى 32 تاليمونطا اكسيتا الرولي ديالو، وهذا كيدير لو فونكسيونمون ديالو على الانتيريور électriquement par des triac et des thyristors électroniques. نمشي لهذا، هذا عنده 3 بورن هنايا و3 بورن 2 بورن، هذا عنده 3 هنا و3 هنا، وعنده 2 ديال لاليمونطاسيون. نفس الشيء لهذا، نفس الشيء لهذا. دونك غندوزو هنايا لو شيما دو رولي ستاتيك. دونك هاد لو رولي ستاتيك عندنا هنا لي 3 فاز ديالنا كيدخلوا ها هما، وعندنا هنا كيخرجوا سيركوي دو بويسونس هنا فير لو موتور ولا فير لانستالاسيون ديالنا. شنو عندنا الاكثريه كنديروا لي موتور. دونك هنايا فير لو موتور. هنا هذا سي لو رولي ستاتيك. هنا عندنا لو سيركوي كوموند بليس او موان. هنا لا كوموند كتجي هنا حيت كتاليمونطا هذا. دونك هنايا على الانتيريور كاين واحد لو رولي كيتاكسيتا الكترونيكمون، وكيتعطابلا هاد لي فاز بثلاثه كيديروا لو رول ديال الكونتاكتور. هاد الكونتاكتور دو بويسونس هذا كنحيدوه وكنبلاصيو بهذا. دونك علاش حنا كنحيدو هاد لو كونتاكتور وكنديرو هاد لو رولي دو بويسونس دو ستاتيك؟ فوقاش كيدار هاد لو رولي ستاتيك؟ كيدار donc la description du relais statique de 10 à 60 ampères. Le relais statique remplace le contacteur dans des cas exceptionnels. Ils ont le même rôle, contacteur et relais statique. Le rôle ديالهم بحال لا كوموند كتجي كيتعطابلا لي 3 فاز كيمشي لا كوموند. ان كونتاكتور ميكانيك الكتريك. هاد الكونتاكتور كتلقى فيه اون بوبين، وفي نفس الوقت كتلقى عنده لي كونتاكت ميكانيك. دونك كونتاكتور il est composé d'un système mécanique électrique. Le relais statique, c'est un relais électronique. Donc, il est utilisé dans des endroits qui risquent d'incendie. هذا كيدار هاد لو رولي ستاتيك لحقاش الكونتاكتور عنده لي كونتاكت ديالو، حيت كيدير واحد لو بروي في نفس الوقت حيت كيتاكسيتا،
وثانيا هذوك لي كونتاكتور مع كيديروا دي زيتانسيل الريسك باش يكون دي زانسوندي يوقعوا في لي زوزين ولا في شي حاجه اللي عندهم دي برودوي شيميك دي هذا دي برودوي انفلامابل، اي حاجه اللي يمكن لها تشعل بها العافيه كنستعملوا لي رولي ستاتيك. فوالا بور هاد لا ديسكريبسيون ديال هاد لو ريلي ستاتيك. فوالا علاش كنديروه، وغادي نرجعو هنايا وغادي نشوفو هاد السيركويت كوموند. هاد السيركويت كوموند هذا دونك هنا حيت كتجينا لا كوموند من هنا، هاد السيركويت كوموند اللي عندنا هنايا يمكننا نديرو فيه اورلوج، يمكننا نديرو فيه واحد البوطون ضروري بوطون دو كوموند تكون، ولكن سويفون لو شيما ولا دوموند اللي غادي تحتاجو في السيركويت كوموند. دونك هنا السيركويت كوموند وهنا السيركويت بويسونس. دونك هاك سي كلير انيت. كانت شي حاجه في الملاحظه ديروها لي في لي كومونتير، وما تنساوش تعاونونا باللايك ولابونومون وتشجعونا باش نزيدو قدام. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.